الكنيسة ما زالت بتعيشنا في بركات عيد الغطاس. للأسبوع الثاني بتكلمنا عن معنى المعمودية وعن فاعلية المعمودية في حياتنا، لأن ده سر عظيم، سر عظيم المسيح جه من أجل أنه يتممه فينا. المعمودية ما هياش مجرد طقس احنا بنعمله أو عادة أو علامة عشان نقول إن احنا مسيحيين، لكن المعمودية هي استنارة لتغيير الحياة. استنارة يعني النور ينور في حياة الإنسان فيرى الأمور بشكل مختلف، ما هياش مجرد النور العادي، يرى الحياة بمعنى آخر فيعيش يسلك في الحياة بمعنى آخر مختلف عن اللي كان عايش فيه قبل كده. عشان كده النهاردة بتقرأ لنا حادثة شفاء المولود أعمى. ليس فقط أنه استطاع أن يرى الأمور، لكن استطاع أن يرى شخص المسيح ويتعرف عليه. لأن لما المسيح فتح عينيه شاف المسيح، لكن ما عرفش مين هو ده المسيح. فالمسيح قابله مرة تانية وعرفه إن هو الله، فخر وسجد له. المعمودية ليها فاعلية إنها بتغير معنى الحياة. عشان كده بيعبر عنها إن إحنا بنخلع الإنسان العتيق، الإنسان القديم، الإنسان الأعمى اللي مش شايف صح، وبنلبس الجديد الفاخر الذي يتشكل على صورة الله خالقه. لو تساءل الإنسان مين هو الأعمى؟ الأعمى مش هو اللي مش شايف أو ملوش عينين أو نظره ضعيف، لكن الأعمى في واقع الأمر هو الإنسان الولن اللي ما عندوش رؤية سليمة تجاه الله، اللي مش قادر يشوف ربنا، اللي مش قادر يشوف محبة ربنا ليه، واللي مش قادر يشوف عناية ربنا بيه، واللي مش قادر يشوف صلاح الله، ومش قادر يشوف حتى تأديب الله في حياته، مش قادر يرى أن الله حقيقة موجودة وموجودة تتعامل معاه. ده الإنسان الأعمى اللي مش شايف ربنا أو عنده نظرة خاطئة تجاه الله. الإنسان الأعمى أيضا هو الإنسان اللي مش شايف اللي حواليه أو عنده نظرة خاطئة للناس اللي حواليه، بيبص للي حواليه بنظرة خاطئة. ده إنسان أعمى أيضا، إنسان مش حاسس باللي حواليه، أو إنسان بيأذي في الناس اللي حواليه، أو إنسان بيحتقر، أو الناس بيطمع في الناس اللي حواليه. إنسان يبص للي حواليه بنظرة استغلالية أو نظرة شهوانية أو نظرة احتقارية. ده إنسان أعمى لأنه مش قادر يشوف اللي حواليه صح. أيضا الإنسان الأعمى هو اللي مش قادر يشوف نفسه صح. في ناس بتشوف نفسها أكتر من اللازم فتصاب بالكبرياء، حاسة بنفسيها. وفي ناس بتحقر من نفسيها، عندها صغر نفس.
في واحد بيعظم في نفسه وفي آخر بيحقر في نفسه. ده برضك إنسان أعمى، لأنه ما بيقدرش يشوف رؤية سليمة. فكل إنسان فينا خاطي هو إنسان أعمى، لا قادر يشوف ربنا ولا قادر يشوف اللي حواليه ولا حتى قادر يشوف نفسه. عشان كده حياته تتحول إلى مرارة، تتحول إلى صراع، تتحول إلى كآبة، تتحول إلى ضياع. اللي مش قادر يشوف ربنا صح، ولا قادر يشوف اللي حواليه صح، ولا قادر يشوف نفسه صح، إنسان مسكين. كان حاله إنه يجلس يستعطي. يجلس يعني يتحط في مكانه كده ما يتحركش منه، غير قادر على الحركة إطلاقا. لكن كل اللي قادر عليه مستني يشحت، عايش يستني اللي بيرموه له الناس. لكن الإنسان ده لما تقابل مع المسيح حياته اتغيرت تغير كبير جدا. النور دخل إلى حياته. عشان كده في المزمور النهارده يقول بنورك يا رب نعاين النور. الكنيسة علمتنا نصلي المزمور ده كل يوم الصبح في صلاة باكر. مع دخول أشعة النور للعالم بنفتكر النور الحقيقي اللي هو شخص المسيح، فبنقول له بنورك يا رب نعاين النور. لما انت تنور علينا يا رب تتغير رؤيتنا للحياة، تتغير نظرتنا للحياة، معنى وجودي. ولما تتغير رؤيتنا للحياة يتغير سلوكي، تصرفاتي مع نفسي ومع اللي حواليا. لما اشوف نفسي صح من خلال ربنا اقدر اتصرف صح مع نفسي ومع الاخرين. لكن بدون رؤية الله في الحياة هفضل قاعد في اللي انا فيه اشحت. يمكن ما بتشحتوش فلوس، لكن بنشحت حاجات كتيرة. بنجري ورا الناس عشان ناخد منهم شوية حب ولا اهتمام ولا شوية صراعات علشان نثبت وجودنا، ولا عايش الإنسان يستعطي. لكن الإنسان ده بعد ما تقابل مع المسيح اتغيرت حياته تماما. ما بقاش محطوط في مكانه، ما بقاش مستني اللي يترميله، لكن بقى ليه كيان آخر. عشان كده بولس الرسول النهارده يقول لنا في رسالة روميا لأننا منه وبه وله. احنا من الله وعايشين بالله وحننتهي إلى الله. وبدون رؤية إن الله هو محور حياتي وتعرف على شخص المسيح هتظل حياتي في تعب، وهتظل حياتي في قلق، وهتظل حياتي في كآبة، وهتظل حياتي في خوف. إذا كانت الناس بتتصارع وممكن تكسر وتدمر وتتقتل من أجل التغيير، ومن أجل تغيير أمور جسدية هيعيشوا فيها 20-30 سنة، لكن للأسف الإنسان ما بيحاولش أبداً يجاهد من أجل أنه يتغير ويتغير روحياً. التغيير الروحي ده اللي هيستمر فيه إلى الأبد، إلى ما لا نهاية. بتقوم ثورات وبتقوم انتفاضات عشان تغيير جسدي، لكن ما حدش بيهب من أجل أنه يتغير تغيير روحي. رغم أن الأمور الجسدية هتستمر فترة قليلة، لكن الأمور الروحية تستمر إلى الأبد.
المعمودية هي إن الإنسان يتغير زي ما المسيح غير معنى وجود هذا الإنسان المولود أعمى. اداله أبعاد جديدة جدا للحياة. مش بس إنه خلق له العينين، لكن في الكلمة اللي قالها له اذهب واغتسل في بركة سلوام. ويوحنا يصر إنه يفسر كلمة سلوام الذي تفسيره مرسل، لأن كلمة مرسل تعني على طول شخص مين؟ المسيح. إن الذي أرسله الآب إلى العالم ليخلص به العالم. كأنه عايز يقول له اغتسل فيا، اغتسل في دمي، عشان تقدر تكتشف معنى جديد لحياتك. المسيح مر بهذا الإنسان وفتح عينيه والإنسان شافه، لكن في الأول ما فهمش هو مين. لكن المسيح اداله البصيرة الروحية. أتؤمن بابن الله؟ من هو يا سيد لأؤمن به؟ طب ما هو اللي فتح عينيك، وأول ما عينيك اتفتحت أول واحد شفته كان هو، لكن برضك ما قدرش يعرفه لحد ما المسيح كشف. الذي يكلمك هو، الذي رأيته والذي يكلمك هو. فقال له أؤمن يا سيد، وخر وسجد له. احنا في كل لحظة، بل في كل دقيقة، بل في كل يوم المسيح بيمر قدام كل واحد فينا، لكن للأسف ما بنشوفوش. ونقول هو فين؟ هو بيقترب من كل واحد فينا كل لحظة، في الأحداث، في الأعمال، في الكلام، في الأشخاص. لكن مين اللي عينيه مفتوحة أنها ترى المسيح في كل شيء؟ لأن احنا فعلا عميان، محتاجين نقول له اكشف عن عينينا يا رب فنرى عجائب من شريعتك. عايزين نشوفك يا رب، نشوفك يا رب انك حقيقة، نشوف حبك، نشوف حنانك، نشوف رعايتك، نشوف تأديبك حتى في ظل الأمور الصعبة. أيوب لم يستطع أن يرى الله إلا من خلال الضيقة. عبر كده أيوب وقال بسمع الأذن قد سمعت عنك، أما الآن فقد رأتك عيناي. الآن دي إمتى؟ لما دخل في الضيقة، لما دخل في الألم. حتى الآلام اللي ربنا بيسمح بيها هي فرصة رائعة للإنسان أن يرى الله. لكن مسكين الإنسان الذي يظل على عماه. مسكين الإنسان الذي يظل على عماه لأنه مش عايز يشوف. مجموعة من الشخصيات أحاطت بهذا المولود أعمى، والكل واحد كان ليه موقف مختلف. تلاميذ شافوا ده مولود أعمى فلسفوا. مين اللي غلط، هو ولا أبواه؟ طب هو ده مولود أعمى لحق غلط إمتى؟ بدل ما حد من التلاميذ يفكر ويبص للمسيح ويقول له أنت تقدر تفتح له، أنت تقدر تصنع منه شيء. الناس قعدت التلاميذ تتساءل مين اللي غلطان؟ احنا في اوقات كتيرة بنضيع عمرنا في كلمة مين اللي غلطان؟ أنا اللي غلطان ولا الناس اللي غلطانة؟ ونقعد نصارع طول الحياة عشان نثبت إن أنا صح وكل اللي حواليا غلط. لكن محدش بيصحى ويلتفت ويقول مش مهم مين اللي غلطان، المهم إنك تقدر
المسيح انه يعمل حاجة قعدوا يتفلسفوا مين السبب. مجموعة الناس قعدوا يقولوا هو، والناس تانية تقول لا مش هو. ناس تحب الخلاف وتتصارع على الخلافات بينها وبين بعض، لكن ما حدش فكر انه يروح للمسيح ويقول له عرفني ذاتك. الفريسيين حتى ان الانسان المولود اعمى وبخه قعدوا يسالوا كذا مره السؤال مين اللي فتح عليك؟ يقول لهم قلت لكم ولم تريدوا ان تسمعوا. يعني انا قلت لكم كذا مره قبل كده بس انتوا اللي مش عايزين تسمعوا، انتوا اللي مش عايزين تفتحوا. زي ما احنا بنسمع الكلام عن المسيح مرات كتيره لكن مش عايزين نسمع، او بندخل من هنا ونفوت من هنا، لان احنا مش عايزين نتواجه بالتغيير، مش عايزين نواجه المسيح. الابوين قالوا اسالوه هو كامل السن، لانهم خافوا على الخسارات الماديه، خافوا يقولوا ان هو ده ابننا وانه حد فتح له عينيه. مواقف كتيره مختلفه، لكن الموقف الرائع في ذلك الانسان لانه كان ليه اختبار رائع. اني كنت اعمى والان ابصر. هو ده اختباري، ولازم يبقى اختبار كل واحد فينا. انا شفت ربنا، مش شفت ربنا شفت شويه نور وشويه مناظر، لكن شفت ربنا كحقيقه. اختبرت عمله، اختبرت انه بيغير لي رؤيتي للامور، اختبرت انه بيغير سلوكي، اختبرت انه بيغير نظرتي لنفسي ونظرتي للاخرين. اختبرت محبه ربنا وصلاح ربنا وعنايه ربنا وتأديب ربنا ليا. اختبرته. ربنا حقيقة. ناس كتيرة ليها آراء كتير عن المسيح، اللي بيقولوا إن المسيح ده مجرد وهم، شوية حكايات العواجيز بيخرفوا بيها وبيحكوها لنا، وللأسف يمكن في ناس كتيرة ما زالت تبص للمسيح إنه مجرد حكايات. وناس تقول المسيح ده راجل صالح، واللي يقول المسيح ده نبي، واللي يقولوا المسيح ده معرفش ايه، واللي يقولوا اللي هم عايزين يقولوه. لكن انت بتقول ايه؟ انت اختبارك ايه تجاه المسيح؟ اخشى ان احنا في اوقات كتيره ما بنبقاش عارفين مين هو المسيح. فوجئت بانسان مسيحي بيسال، لانهم سالوه سؤال: هات لي ايه في الانجيل بتاعكم بيقول ان المسيح قال ان هو ربنا وانكم تسجدوا لي. ولانه ما يعرفش الانجيل بتاعه الانسان المسيحي، قال ده ما فيش ايه بتقول كده. لهذه الدرجه. لو جه حد سالك المسيح اله هتقول له ايه؟ وايه الدليل بتاعك؟ ايه الاختبار بتاعك؟ المسيحيه ما هياش مجرد فلسفه ولا شويه ممارسات، لكن المسيحيه هي اختبار حقيقي لانسان استنار، نور ربنا نور جواه فتغيرت حياته. تغيرت حياته، رؤيته لكل شيء. فمرة أحد الناموسيين وقف يسأل المسيح: أية وصية أعظم؟ المسيح قال له، ما قالوش ماذا تقرأ، لكن قال له كيف تقرأ. مش مهم أنت بتقرأ إيه، لكن المهم أنت بتقرأ إزاي. نفس الوضع، مش مهم أنت بتشوف إيه،
لكن المهم انت بتشوف ازاي، الطريقة اللي بتنظر بيها للأمور. انت بتشوف ايه؟ اهم منها انت بتشوف ازاي معنى حياتك، معنى وجودك، معنى شغلك، معنى عواطفك، معنى ارتباطاتك، معنى علاقاتك بالآخرين. انت بتشوف الامور دي ازاي؟ مش انت بتعمل ايه، لكن انت بتعمل ازاي. الرؤية الجديدة دي ما ياخدهاش الا انسان نور المسيح في حياته. عشان كده بنقول له ايها النور الحقيقي الذي يضيء لكل انسان آتي الى العالم. النور اللي يدي معنى رائع لوجود الإنسان، ويدي طمأنينة، ويدي فرحة، ويدي سلام. الكنيسة بتصر، عشان كده بتكلمنا على مدى الأسبوع الثاني عن فاعلية المعمودية، إن احنا ناخد تلك الاستنارة وناخد هذا التغيير الحقيقي بفاعلية المعمودية في حياتنا. فاعلية المعمودية احنا المسؤولين على ان احنا نضرم هذه الفاعلية في حياتنا. مش مجرد حاجة خدناها وانتهت خلاص، لكن حاجة لازم نجددها كل يوم لحد ما نصير مثل خالقنا، نتشكل إلى أن يتصور المسيح فينا. ولربنا المجد دائما أبدا.